عادي عادي. خويا عادي. شنو هاي على من؟ كرة قدم، عادي. إيه، على من فوز نحكي؟ وخسارة. إيه، على من نحكي؟ قل لي على من؟ مين يتحمل سبب الخسارة اليوم؟ يعني كان نادي المنتخب العراقي متقدم بهدف. باوع، اول شغله مع احتراماتي بس مشجعين منتخب الاردن يطبون الملعب، شلون يصير؟ لا تقول لي ماكو، هذيك الصفحة كلها مشجعين الاردن، هي تصوير اعلام مال الاردن متروسه كلها، شلون يصير؟ هسه افتهمنا بملعبكم، على عيني وعلى انت راسي. زعلان مشان الاردنيين موقفين مع المنتخب الفلسطيني؟ إيه، ما يصير، ما هو مو قالوا ما يصير، شلون يصير تطببون مشجعين؟ يعني انت نص ملعب صار لكم، ربع ملعب لنا. يعني سبب الخسارة هسه مو اليوم السبب عشان لا أعطوك لا، ربع لا اكيد. الملعب؟ لا اكيد، بس دا اقول ضغط صار عندنا، بنفس الوقت لا مدرب عندنا، لا الواعب عندنا، لا دنيا عندنا. علي جاسم لاعب لي بكومو، هذا لاعب مال كومو دوري ايطالي، رحمه الله، باص ما يعرف ينطي، مدرب ماكو، لاعب زبل ما نزله بالملعب، ماكو هيجي. عليه اجيب لواعيب حارات يلعبون احسن من عندي. جريمة جريمة بالدنيا كلها. اصرف على هيك منتخب مليارات، اتحاد فاشل، مدرب فاشل، منتخب حارات اجيب. بس اذا اروح اجيب من الحارات من كل العراق اجيب احسن من ذول العطلات الحاط. مبروك لفلسطين، وان شاء الله تاهل للمنتخب الاردني والمنتخب.